السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير والف خير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو وبالنجاح اخوتي وليداتكم كاملين، الله يعطيهم النجاح والتوفيق ان شاء الله يا ربي في قرايتهم فاش ما كيتمناو ان شاء الله يا ربي. واللي كيتمنى شي حاجة عند ربي الحبيب الله تعالى وبارك يقضيها له. واليوم نهار جديد وفيديو جديد معكم مرجان طريق تطوان مغوغان. تشوفوا العروض والجديد والتخفيضات، والفيديو هذا خوتي كلشي فيه غير عروض وتخفيضات، وخليكم معايا فرجه ممتعة. هنا بديت معكم هاد الغشاوات ديال المخايط، كاينين جوج مع بعضياتهم. الصراحة التويو ديالهم مزيونين qualité، والثمن ديالهم الصراحة مزيون. شفتوا اللوينات ديالهم هادو كاملين فيهم جوج غشاوات، والتويو ديالهم نتوما كتشوفوا مزيونين، وكاين اللوينات مزيونين. هادو كاملين اللوانات فحال بعضياتهم، الثمن فحال بعضياتهم. شفتوا اللوينات اللي فيهم الحسبي وفيهم المزوق، والثمن ديالهم 25 درهم و90، كانوا 39 درهم و90. وكاينين هاد البينوارات هادو ديال الحمام، فيهم اللوان، الثمن ديالهم 139 درهم. هاد الفيديو هذا خوتي فيه غير تخفيضات، كامل تخفيضات. كاينين هاد السربيتات هادو كبارين فيهم اللوان، هاد التويب ديالهم كيف عامل، هادو اللوان ديالهم، الثمن ديالهم 10 دراهم و90، كانوا 19 دراهم و90. وكاين هاد القرادات هادو ديال الخشب كبارين، عندهم هاد اليد هذا ميتشبروا ميتعلقوا، هما هادو الثمن ديالهم 49 درهم و90. وكاين حتى هاد الشكل هذا، هادو 59 درهم. وهنا كاينه القطعة ديال البيتزا كبيرة ومعها الحكاكه ديال الخضرة، خضرة البصله، الثمن ديالها 21 درهم. وكاينه حتى هذه اللي كيفتحوا بها الرضايم، الثمن ديالها 7 دراهم، كانت 15 دراهم. كاينه هاد الهاشور هذه صغيرة اللي كتكرد بها هيدا الشلاضه البصله، صراحة مزيونه. شفتوا ها كيفاش عامله، تكرد البصله تكرد الشلاضه. والثمن ديالها 34 درهم. كاين حتى هاد الكيسان هادو، كيسان ديال الكوبا ثقالين، الثمن ديالهم 55 درهم. وكاين هاد الطريصلات، كاين هادو غارقين هيدا فحال الزليفات وكبارين، الثمن ديالهم 15 درهم و95. وكاينين هادو صغارين عليهم شوية، حتى هما مزيونين كبارين، مزيونين المعجنات، مزيونين الشليضه، بزاف د الحاجات تستعمل فيهم، الثمن ديالهم 12 درهم و90. وكاين هادو صغارين عليهم، هادو ب7 دراهم و95. وكاين حتى هاد الصغارين ديالهم، هادو صغارين مرة، والثمن ديالهم 6 دراهم. كاينين هاد القريعات هادو بهاد الشكل هيدا، صراحة الشكل ديالهم مزيونين، والثمن ديالهم 39 درهم الكبارين. وكاينين هادو المواصطين ديالهم، الغطا ديالهم نتوما كتشوفوا محكم الاغلاق، شفتوا الغطا ديالهم كيفاش عامل وتقالين، الثمن ديالهم مواصطين 35 درهم. وهادو الصغارين ديالهم شفتوا فيهم 3 ديال ليطي، فيهم الكبار والمواصطين والصغارين. هادو الصغارين ب29 درهم. وكاين هاد الماركة هادي، هاد الشكل هذا، حتى هادو تقالين، هادو الصغارين ديالهم ب17 دراهم. وكاينين الكبارين ديالهم، هادو فيهم جوج les tailles، الكبارين ديالهم ب19 دراهم. وكاينين هاد القراعي هادو كبارين، الثمن ديالهم 29 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هذا، هادو ديال الزيت كبارين، شفتو؟ هادو كبارين بحال والو كيهزو 2 يترو. الثمن ديالهم 21 درهم. كاينين هاد القريعات هادو الثمن ديالهم 19 دراهم. هادو فيهم غير جوج، فيهم هاد الصغار وفيهم هاد الكبار. الثمن ديالهم هاد الكبار 22 درهم. وكاينين هاد الكاس ديال العبار فيه 3، نتوما كتشوفوا جوج كيسان هما في وسطو والكاس الكبير. الثمن ديالو 29 درهم. وكاين هاد ال moule هذا ديال السيليكون ديال الفريغو ديال المجمد، الثمن ديالو 12 دراهم. وكاين هاد البوركيني هاد الشكل هذا كيجيو طوال، الطربوش ديالو هو هذا، والكسيوه والسروال. السروال ديالهم كيف عامل، فيهم الكحل وفيهم bleu marine. الثمن ديالهم 189 درهم. bleu marine ديالهم كيفاش عامل، كميمات عندهم نص كم. وكاينين حتى هاد الكسيوات هاد التشكيل هيدا كيجيو فحال قميجات، كيجيو غير قصار وعندهم ديك الكويرات من تحت. الثمن ديالهم 159 درهم. كاين هاد التشنيكلات هيدا ديال البحر، الثمن ديالهم 29 درهم، فيهم جوج الالوان. وكاينين هاد الكاسكيطات هادو ديال العيال الصغار، الثمن ديالهم 49 درهم، فيهم الحميمار، فيهم ال marron، فيهم ال rose، فيهم الشيبي. هادو اللوينات ديالهم. كاينين هاد الطابيات هادو ديال الحمام، الصراحة رخاصين، نتوما كتشوفوا الشكل ديالهم مزيونين، فيهم 3 ديال ال pièces وفيهم اللوان، فيهم الزواقات مختلفين. كاين هاد الشكل هذا، فيهم حتى هاد اللوين هذا في ال marron، فيهم حتى هذا. هادو كاملين اللوينات ديالهم. الثمن ديالهم 79 درهم. فيهم حتى هاد الشكل هذا في الحسبي، وفيهم الزواقه منبته فيهم، شفتوا الزواقه ديالهم محفره. فيهم حتى هاد الزواقه هادي، الثمن ديالهم 69 درهم. كاين هاد الطابيات هادو فيهم 50 على 80، فيهم هاد اللون في ال marron، فيهم الباج. الثمن ديالهم 149 درهم. هادو اللوينات ديالهم. هنا كاينين هاد الخيمات صغارين، الصراحة مزيونين، ماشي صغارين زعما مزيونين، هيدا مزيونين. الانسان اللي عنده وليداتو صغارين يبدلوا فيهم، يجلس فيهم وليداتهم صغار، اللي ما كيبغيش القايله هو يجلس فيهم. الثمن ديالهم 199 درهم. كاين حتى هاد الشكل هذا، نتوما كتشوفوا كبارين من داخل. تفتح لهم هذه وتخلي غير الرواق داخل التنفيسه. الثمن ديالهم 299 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هذا، هادو الثمن ديالهم 199 درهم. وكاينين هاد ال parasol، ها كيفاش عاملين الثوب ديالهم كيف عامل حسبيا. الثمن ديالهم 179 درهم. وكاين هاد الشكل هذا مزوق كبارين، يعني ما كيظهروش في التصوير كبارين، ما هما كبارين. والثمن ديالهم 249 درهم. كاين هاد الكراسة هادو زوينين، هيدا البحر نخله. الثمن ديالهم 49 درهم. هنا كاينين جوج كراسة ديال البحر معاهم الميسه هيدا صغيرة، الطبيله صغيرة عندها جوج بلايص ديال الكيسان، ميسة بحال كراسة. الثمن ديالو 249 درهم. هنا خوتي كان هذا هو الفيديو اللي عملت معكم مرجان طريق تطوان طنجه. نتمنى الفيديو هذا يعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم. الله يجازيكم بخير، ما تنسوناش بال j'aime واشتراك وال partage مع الحباب والعائلة والاصدقاء باش يوصل لهم كل جديد ديالي. وشكرا مشاهدين ديالي كاملين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وما تنسوناش اخوتي بشي like مزيون في حالكم. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.